أهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات حل كتاب جيم تالتة ثانوي ل 2021. في الفيديو بتاعنا النهاردة هنبتدي في يونت 15 وهنبتدي زي ما احنا متعودين بالفوكاب، والفيديو اللي جاي هيبقى الجرامر إن شاء الله. يلا نبتدي مع بعض في أول جملة على طول. بيقول لي The BBC News channel hire نقط in most world countries. واحدة قنوات أخبار أو قناة من قنوات الأخبار بتوظف hire ناس أو حاجات أو أشياء فين في كل البلاد. هتوظف إيه؟ هتوظف مراسلين عشان يبعتوا لها الأخبار بتاعت البلاد دي، يبقى correspondents أو اللي هم المراسلين. The actress was wearing her necklace at the party. necklace اللي هو العقد، فالعقد ممكن يتعمل من ايه؟ من pearl اللي هو الألماس، ولا الكلاي اللي هو الطين، ولا البيرد اللي هي الدقن، ولا البينز اللي هي الفول. طبعا من البيرل نمرة A اللي هو اللؤلؤ. The grandfather's poor health him into early retirement. صحته اللي على قده، صحته الضعيفة أجبرته إنه يريتاير أو يتقاعد بدري، يبقى forced him into أجبرته على. My friend's dream is to become a chef. He is really a good one. chef اللي هو الطباخ أو الشيف زي ما بنقولها بالعربي. فهو بيتمنى إنه يكون تشيف مشهور يعني celebrity. A celebrity chef يعني طباخ مشهور. The housing market has gone into in the last few years because of the high prices. طيب الهاوسنج ماركت اللي هو السوق بتاع ايه؟ بتاع التسكين او بتاع ان احنا نشتري بيوت، ده دخل فيه depression او كساد، يعني بقى شغله قليل. ليه؟ بسبب الارتفاع بتاع الاسعار، فالناس بطلت تشتري كتير. Black Americans came from Africa in the age of slavery اللي هي العبودية. فالامريكانز اللي هم بيقول لك البلاك امريكانز اللي هو الامريكانز السود، مين اللي جم اثناء العبودية؟ هل الاحفاد ولا الاجداد؟ الاجداد. هنا عايز يقول الانسيسترز بتوع الناس اللي هم الامريكان السود حاليا مالهم؟ جم من افريكا ايام العبودية وقعدوا في امريكا وولدوا وكده. دلوقتي اللي موجودين احفادهم، ودول امريكانز واخدين جنسيات عادي. The studio spent a lot of money on for the new movie. بنصرف على ايه؟ بنصرف على الدعاية، والدعاية اللي هي publicity. Greed for money and power can lead many people to deeds that may hurt people. هنا دي مش دي may، يعني احتمال تؤذي الناس. فالأعمال اللي ممكن تؤذي الناس دي أعمال شريرة، evil deeds يعني أعمال. Mary's friends her by wearing a disguise in the party. disguise اللي هي الحاجات بتاعة التنكر، يعني لما you wear disguise يعني يتخفى أو يلبس حاجة تخفي شخصيته الحقيقية. تمام؟ طيب هما لبسوا حاجات زي دي أو أخفوا شخصيتهم الحقيقية في الحفل عشان يعملوا لها إيه؟ عشان يفاجئوها أو علشان يخدعوها، صح؟ يبقى Mary's friends tricked her، خدعوها، عملوا لها خدعة عن طريق ان هم لبسوا ملابس او لبسوا حاجات تنكرية في الحفل. Discounts are available for the regular at festivals. بيقول لك الخصومات متاحة للزباين الريجولر اللي هم المنتظمين او اللي بيجوا كتير فين؟ في الفيستيفال. يبقى الكاستمرز. انا مش بعمل ديسكاونتس للتجار، انا بعمل ديسكاونتس للزباين. My mother away all the broken toys when she tidied my room. رمت كل اللعب المكسرة. threw away الماضي. The local hospital has not several thousands patients free of charge. المستشفى بتعمل ايه للبيشنتس؟ بتعالجهم
ويعالج اللي هي treat. أما heal يعني يشفي. خلاص، فالمستشفى مش بتشفي، المستشفى بتعالج. العلاج ممكن يشفي، خلاص، لكن المستشفى أو الدكاترة بتتريت فقط. A knot is an animal like a large insect with a long curved tail which usually lives in hot dry places. ده العقرب، السكوربيون، ده الوصف بتاعه. There have been great advances in the knot of cancer in Egypt, especially the field of children's cancer. في مجال علاج السرطان، يبقى the treatment of cancer. خلاص. The actor was annoyed at the writer's note article about his movie. في ممثل عمل فيلم، وفي كاتب عمل ريفيو أو مقال article عن هذا الفيلم. طيب المقال ده كان وحش، عشان كده الأكتور كان متضايق، كان annoyed. مين الصفة اللي في دول الوحش عن المقال؟ اللي هي stinging، معناها مقال لاذع، يعني مقال فيه كلام قاسي على الفيلم. The police some shots at the suspect before they surrendered. هنا البوليس أطلق بعض الطلقات shots على المتهمين أو السسبكتس اللي هو شاكك فيهم قبل ما يسلموا نفسهم surrender. فهنا عايز يقول أطلق الطلقات اللي هي fire يطلق النار، وشوتس اللي هي طلقات النار. The knot have been searching the river all day for the damaged boat. بوت محطم، ومين اللي بيدور عليه؟ الغواصين، divers نمرة B. My friend me to go swimming even though I felt ill. بالرغم من اني كنت تعبان هو اقنعني ان اروح، يبقى persuaded me. Eventually we found a doctor who was able to knot her of her depression. في النهاية eventually أخيرا وجدنا دكتور كان قادر على معالجتها من الدبريشن، يبقى was able to cure her of her depression. طيب ايه cure يعني يخفف، خلاص. فالدكتور هنا ده دكتور عالج من الاكتئاب فخففها من الاكتئاب، يبقى cure her of كذا، ماشي. وتريت كانت تنفع بس هو ما جابهاش. You should be careful when you knot into water if you don't know how deep it is. لو انت مش عارف العمق يبقى خلي بالك وانت بتغوص فيها dive into. My sister can be very not. She usually gets what she wants. هي دايما بتعرف اللي هي عايزاه بتاخده، يبقى هي كانت دايما persuasive مقنعة، فبتقنعك باللي هي عايزاه فبتعمله لها. This politician is one of the most known figures in the government. Figures يعني رموز، فهو من الرموز المؤثرة. The most influential figures. The Egyptian football team began to knot more in the second half of the game. بدأ يهاجم أكتر، ده فريق الكورة وبيهاجم على الفريق الآخر، يبقى attack more، يهاجم. The doctor at the school should be able to not advise on diet. طيب سيبك من on diet، الادفايس اللي هي النصيحة أو النصائح بتدي advice، يبقى should be able to offer advice، يعرض نصيحة أو give advice لو موجود، لكن هو مش هيطلب النصيحة، ده هو الدكتور. The thief was shot dead. ضرب طلقة مات. In a not battle with the police. كان في battle ايه؟ أكيد battle فيها ضرب نار، صح؟ يبقى gun battle اللي هي معركة بضرب بالأسلحة يعني. There is no need to get not. There is plenty for everyone. بيقول له مفيش داعي للتفاصيل، في أكل كتير لكل الناس. There is no need to get greedy. مفيش داعي، في كتير يكفي الكل. The police were able to restore many of the cars that were not during the last 2 years. مع العديد من العربيات التي سرقت، يبقى that were stolen. طيب تعالوا بسرعة نراجع الفرق بين steal ورب.
اللي هي نمرة سي. ستيل يعني يسرق حاجة، تمام؟ يعني أنا عندي قلم وأنت سرقت القلم مني، يبقى you stole the pen. هنا البوليس عمل ريستور يعني أعاد العربيات اللي اتسرقت، يبقى الحرامية سرقوا العربيات نفسها، يبقى ستيل. ماشي؟ ستيل خلصت. أما رب معناها يسرق برضه بس مميزة. أنا معايا قلم وأنت سرقته، يبقى you robbed me، سرقت مني. robbed me سرقتني، بس ما خدتنيش أنا نفسي ومشيت بيا، لأ خدت حاجة مني. طيب لما أبقى أنا معايا عربية وحاطط موبايل في العربية، فأنت هجمت على العربية أخدت الموبايل ومشيت، يبقى you robbed the car مش stole the car. ليه؟ لأنك أنت ما خدتش عربية، أنت سايب العربية مكانها، بس أنت هجمت على العربية أخدت حاجة من العربية. يبقى rob بتسرق حاجة من شخص أو من حاجة، تمام؟ أما steal فأنت بتاخد الحاجة نفسها وبتمشي. فهمت حاجة؟ طيب البنك، هل نقول they stole the bank ولا they robbed the bank؟ برافو، robbed the bank. البنك قاعد مكانه، أنا خدت منه حاجة ومشيت. حلو. فهنا هم رجعوا العربيات اللي سرقت، مش اللي اتسرق منها حاجة، لا هم نفسهم العربيات اتسرقوا فرجعناهم. بس ده الفرق بين ستيل ورب. في حاجة بقى ادفانسد شوية اكتر في رب ناخدها برضو بالمرة. لما عايز تقول ان انت سرقت القلم مني، فانت هتقول you stole the pen from me، صح؟ او هتقول you robbed me of the pen. يبقى you stole the pen from me او you robbed me of the pen، دي نفس المعنى. سرقت مني ايه؟ القلم، نفس المعنى. خلاص، ده كل الفرق بين ستيل ورب. He knocked me into believing that he was somebody famous. هو ضحك عليا، خدعني وخلاني أصدق إن هو شخص مشهور. يبقى he tricked me into believing. trick فلان into كذا يعني يخدع فلان ويخليه يعمل الحاجة الفلانية. طيب أسامة ني اللي هي الركبة الكي سايلنت was still not because he had fallen on it. يبقى هي ما زالت مؤلمة أو بتسبب له ألم، still painful. My friend who has a very odd collection of stamps in his group. عنده collection نادرة rare، مش cruel يعني قاسي، ومش hard يعني صعب أو صلب، ومش scarce بمعنى قليل أو نادر، بس ما بتجيش كصفة للكوليكشن بالشكل ده خالص. It took me a few weeks to get used to my new خدت بعض الأسابيع إن أنا أتعود على ما يحيط بيا، السراوندينجز بتاعتي. يعني كأنك مثلا دخلت مدرسة جديدة، دخلت بيت جديد وعايز تعيش فيه، فبتاخد وقت على ما تتعود على الحاجات اللي موجودة حواليك. طيب get used to يعني يعتاد على، والsurroundings يعني الحاجات المحيطة بيك. Not me and I will show you where the library is. تعال ورايا وهوريك المكتبة فين. مش بقول له ارشيني، برايب يعني يرشي، ما بقولوش ارشيني وانا اوري لك، لا بقول له follow me، تعال ورايا وانا هوريك. The suspected man was accused of trying to not evidence from the police. الراجل اللي هو متهم ماله؟ اتهم به accused of ان هو حاول يخبي trying to hide evidence، يخبي أدلة أو دليل أو whatever من البوليس. خلاص، evidence اللي هو الحاجات اللي بتثبت الجريمة يعني. We found the not piece of jigsaw under the chair. بص، الجيكسو ده ممكن تبدله بكلمة puzzle. عارفين البازل اللي بتحطوا التركيب والحاجات دي؟ ده زيه الجيكسو ده. فبيقول لك وجدت القطعة الناقصة أو الضايعة من الجيكسو فين؟ تحت الكرسي. يبقى the missing piece، المفقودة. I was supposed to be here an hour ago but not I missed the train. للأسف unfortunately. The first living not sent into space was a dog. الكرياتشر أو المخلوق الحي الأول اللي بعت إلى الفضاء كان كلب. يبقى the first living creature.
نجيب محفوظ won the Nobel Prize for نقط in 1998. مش محتاج تبقى مثقف يعني مع انها سهلة، بس هو الكلمة الوحيدة هنا اللي هي noun اللي هي literature، هو او اللي تنفع. هو مش هياخد جايزة نوبل في الأدب اللي هو إن هو مؤدب يعني ومتربي، ولا في السكلابتشر اللي هو التمثال، ولا في الفurniture اللي هو الأساس. هو هياخد في الليتراتشر اللي هو الأدب. I know Mr. ممدوح is a نقط lawyer because he has many clients. هنا عايز أقول إن هو lawyer أو محامي مشهور محترم، له سمعة كويسة، محترم بسبب إنجازاته اللي هي respected. الباقيين كلهم ما ينفعوش. خلاص، respected معناها محترم بسبب إنجازاته وأعماله، فدي تنطبق هنا وتنفع. Some people believe human beings have a good and bad. عندهم جانب كويس وجانب وحش. good side و bad side. The children were asked to avoid big spiders because some of them may be poisonous. The role of the mass media in informing نقط opinion is very important. في تكوين informing الرأي العام. public opinion يعني رأي عام، الرأي بتاع الناس كلها أو الرأي بتاع الشعب، فليها دور الماس ميديا اللي هي وسائل الإعلام. Most women are fond of wearing all kinds of jewelry. معظم الستات بيحبوا يلبسوا كل أشكال المجوهرات. The person whose car had been stolen، يبقى نفهم من كده إن عربيته نفسها اتاخدت. نقط the police، اتكلم مع البوليس وبلغ البوليس. reported the police. The local notes say that their sales haven't been affected by the road repairs. طيب مين اللي مبيعاته تتأثر أو ما تتأثرش؟ يعني حد بيبيع، فهل ينفع نقول الزباين مبيعاتها، ولا الخدام مبيعاتهم، ولا الاكسبورترز اللي هم الموردين مبيعاتهم، ولا الميرشنتس التجار؟ طبعا هي نمرة دي. الميرشنتس اللي هم التجار بتساوي السيلرز البياعين، هم دول اللي مبيعاتهم تتأثر أو اللي هم عندهم مبيعات أصلا. Most of politicians' actions were motivated by their نقط for power. motivated by يعني بتتحرك بكذا أو اللي بيحركها هو كذا، فمعظم الأكشنز بتاعتهم بتتحرك بالجريد بتاعهم، أو اللي بيحركها هو الطمع بتاع البوليتيشنز for power، يعني طمعهم في السلطة أو في القوة هو اللي بيخليهم يعملوا كل الحاجات اللي هم بيعملوها. Doctors note that there won't be a drug for the new virus soon. بص هنا بيقول لن يكون هناك دواء للفيروس الجديد قريبا، فهل أقول doctors apply ولا imply ولا fear ولا accept؟ طبعا هو حاجة سيئة إنه مش هيبقى فيه علاج، فهم خايفين من كده أو يخشوا، يبقى doctors fear that إن مش هيكون فيه علاج أي لغاية فترة بعيدة. The style of نقط is very important in a museum as it attracts visitors. طيب مين اللي هيجذب الفيزيتورز عشان يشوفوا في الميوزيوم؟ هو الستايل بتاع البريزنتيشن. يعني ايه بريزنتيشن؟ يعني العرض، يعني الطريقة اللي معروض بيها التماثيل أو الآثار هي اللي ممكن تجذب ناس إن هم يتفرجوا عليها. The bride looked very beautiful on her نقط day. في يوم زفافها. bride يعني عروسة، يبقى in her wedding day يوم الزفاف. The noun recovery can be the opposite of أو to the كذا. طيب recover يعني إن هو يخف أو إن يتعافى، فعكسها إيه؟ depression, oppression, invention, fluency. هي الوحيدة أو أقرب واحدة هنا هتنفع اللي هي depression. طب هنا معناها إيه؟ دي يقصد بيها تقريبا الاقتصاد، مش اللي هو الديبريشن الاكتئاب. لما يبقى الاقتصاد فيه depression بيبدأ يتعافى، فاهمين حاجة؟ يعني لما يبقى المبيعات واقعة في depression في المبيعات،
وترجع تشتغل تاني، فكده المبيعات بتتعافى وبترجع زي ما كانت. فهو ده اللي هو يقصده هنا. الباقيين كلهم طبعا ما ينفعوش. Being gnawed by a scorpion is dangerous as it may be poisonous. انك تتلدغ بواسطة السكوربيون. يبقى being stung التصريف الثالث من sting يلدغ. The bad man resorted to يعني يلجأ إلى. resorted to to get what he wanted. هو وحش، رجل شرير، لجأ إلى الخدعة والمكيدة. التريكري noun. trickery أنا اخترتها غلط. trickery اللي هي نمرة دي معناها الخداع اللي احنا جاية منها trick يخدع. يبقى he resorted to لجأ إلى trickery عشان ياخد اللي هو عايزه. Father asked my brother to take the work at the company while he was away. طيب في فرق، في فيديو عملته في اللانجوج نوتس هنا على القناة فيه الفرق بين take in و take off و take to و take over وكل الكلمات دي. فيهم كلمة take over معناها يتولى مهام عن حد آخر أو عن مكان آخر، وبتيجي غالبا في الشغل. يعني لو انت موظف جاي وفي موظف هيمشي او في موظف عنده اجازة، فهتيجي انت كزميله يقول لك انت هتاخد شغل فلان لحد ما يرجع، يبقى انت هتتيك اوفر، هتتولى المهام دي مؤقتا لحد ما يرجع. فبيقول له هنا الاب طلب من اخويا انه ياخد مكانه take over the work، يتولى مسؤولية العمل ده لحد ما هو يرجع من السفر بتاعه. The word expand is an antonym to the word expand يعني يتوسع. فهل هي مضاد increase ولا summarize ولا demand ولا uphold ولا upload؟ طبعا هنا الوحيدة اللي هتنفع برضو اللي هتبقى قريبة اللي هي summarize. يعني احنا من summarize بنختصر، فممكن يبقى عكسها expand يتوسع. With a little note, he has agreed to meet tomorrow evening. بقليل من الإقناع. A little persuasion noun. That shopkeeper is always great to not business with. إن أنت تعمل business يعني do business، و do business with يعني تعمل شغل معاه أو تتعامل معاه أو تبيع وتشتري معاه. فبيقول لك الراجل ده اللي هو صاحب المحل ده دايما راجل حلو جدا انك تعمل شغل معاه حلو يعني. The writer worked as a correspondent not many newspaper before he started to write novels. طيب هو عمل لصالح العديد من النيوزبيبرز. طيب سيبك من as correspondent دي كأنها مش موجودة. He worked for newspapers يعني عمل لصالح. وبرضو فيه هتلاقوا فيديو عن الفرق بين work for work in work to work with وكل الحاجات دي. كمراسل، يبقى عمل كمراسل لصالح العديد من المصالح أو الجرايد. The word powerful قوي is similar in meaning to influential مؤثر، له تأثير يعني قوي. The experiment on the new drug was a great success. كانت نجاحا باهرا. Most tourists who like water sports enjoy not diving near the coral reefs in the Red Sea. بيستمتعوا بالغطس فين أو عند الكورال ريفز أو عند الشعاب المرجانية. المهم enjoy going diving, go diving, go swimming, go running وهكذا الرياضات دي. دكتور الباز is a world expert remote sensing a branch of geology. هو خبير في expert بتاخد حاجة من الاثنين in أو on، بس expert on remote sensing أو الاستشعار عن بعد، وده بيفهمك انت بقى بيقول لك ده نوع من او فرع من فروع الجيولوجيا اللي انتوا بتكرهوها. The verb cheat is a synonym to the verb. طيب cheat يعني يخدع، فهي تبقى مرادف ل trick. مش احنا قلنا trick يعني يخدع. He doesn't talk much about his family. He is a very private person. بصوا private person يعني شخص بيحتفظ بأسراره، خلاص ما بيحبش يقعد يتكلم عن أسراره للناس،
ده اسمه private person. We always teach our children to tell the truth. احنا بنعلم ولادنا ان هم يقولوا الحقيقة. Government should be encouraged to get all nuclear weapons. عايزين نتخلص من get rid of all nuclear weapons أو الأسلحة النووية. I tried to persuade my father to his mind and let me go to the cinema, but he refused. بابا عمال يقول لي لا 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 لا. أنا بحاول أقنعه يغير رأيه، يعني عديها المرة دي. Change your mind. غير رأيك. لا برضو لا. يبقى try to persuade him to change his mind, but he refused. Someone must have left the door open by and the house was robbed. فاكرين robbed؟ أهو البيت ما اتاخدش ومشينا بيه، البيت اتهجم عليه واتسرق اللي فيه. المهم واحد ساب الباب مفتوح by mistake، عن طريق الخطأ. Many people's jobs and businesses were affected by the economic depression أو اللي هو الكساد الاقتصادي. My elder brother is a Nile TV correspondent مراسل. Every citizen has to do his best to help overcome economic depression أو الكساد برضو الاقتصادي أو إن هو يبقى وحش أو تعبان. is someone who writes reports for newspaper. طبعا اللي بيكتب المقالات والتقارير ده الكورسبوندنت برضو المراسل. تمام، دي آخر جملة عندنا في الفوكاب بتاعت يونت 15. أتمنى كده الكلمات دي تكون ثبتت معانا، وإن شاء الله المرة اللي جاية هيبقى قواعد يونت 15. أشوفكم على خير.